Avant de commencer on va voir les gènes, la gène chez les eucaryotes. Le gène des eucaryotes, on a les promoteurs, on a l'extrémité ETR5', on a les exons, les intros, etc. On a l'extrémité ETR 3 ولا نقول 5 3 مزيان ما شغلناش فيه. قلنا لي بروموتور كيكون فيهم دو سيكونس ولا دو اكستريميتي ولا كيما بغيتو تعجبوها كيما بغيتو قولوها غير باش نعرفوا بان هاد لا سيكونس هادي ديال البروموتور بان نيسيسير بور كومونس لا ترودكسيون لا ترانسكريبسيون nécessaire pour commencer la transcription مزيان. وهاد l'extrémité فيها 3 boîtes كنسميوها 3 boîtes très importantes pour commencer la transcription اللي هي boîte GC اللي هي boîte 4 و boîte data كيكونوا في هاد l'extrémité سيرتو كيكونوا في la partie 6 générale. هادشي ما انتريسيش بيه انتريسي بالميكانيزم كومون فير. دونك شكون اللي غنحتاجو هنايا باش غادي يبقى لنا ترانسكريبسيون؟ غنحتاجو اول حاجه هادي هي لونيتي ترانسكريبسيونيل هادي اللي غادي ترانسكريبسيونيل هادي هي لا بارتي اللي غادي يبقى لها ترانسكريبسيون مزيان. Pour initiation la transcription qui gêne ou la partie l'équipe de faire la transcription كنسميوها plus 1 et la partie qui va faire la transcription l'origine de transcription تعتبر plus 1 مزيان. دونك عندنا واحد لو جين يعني البروموتور ما نعتبروش 5 بريم 3 بريم مزيان. هنايا غادي يبدا لنا بلس 1 هذا هو البروموتور مثلا ياك. عندنا غادي يجينا لا ار ان بوليميراز 2 لا ار ان بوليميراز 2 مزيان. غيجيو عندنا هنا شنو قلنا؟ عندنا لي بواط 4 لي بواط جي سي لي بواط داتا. شنو كيتوقع مثلا؟ هذا هو لو جين، ها هو لو جين، هو هذا هو لو جين ياك. شنو كيوقع له مثلا؟ هذا هو لو جين كتجي هاد ليد ديالي الثانيه ديال ادي ان بوليميراز 3 هذا ان بوليميراز 2 ار ان بوليميراز 2 مزيان. ملي كيجي ار ان بوليميراز 2 كيكون هنا شنو عندنا؟ قلنا في البروموتور ليد عندي هاد ليد هادي هي البروموتور هذا هو البروموتور. هنايا كيلصق ليا هذا ملي كيلصق هنايا كيكون اناكتيف ما يخدمش. دونك باش يولي اكتيف بهاد لا بارتي هادي ديال البروموتور كتوقع على هكا وكتفيكسا فوق لا ان بوليميراز وكتاكتيفي كتولي وكتوقع عندنا لا ترانسكريبسيون كتبدا لنا ترانسكريبسيون. فهمتي؟ كنبغي نشرح بواحد الطريقه يعني سهله بحال باش ما يوقعش بزاف ديال بحال باش تفهموا مزيان وصافي. اول حاجه باش ندخلوا الميكانيزم مزيان كيكون عندنا لي دو بغان كوم صا كيتوقع لنا اول لعيبه كتوقع عندنا ديناتوراسيون ياك. من بعد ديناتوراسيون كيكون عندنا بحال دابا هو 5 بريم 3 بريم 5 بريم. قلنا فين كيوقع لنا لوريجين دو ترانسكريبسيون كتوقع لنا بالنسبه او بارابور يعني لو نوفو يعني لا بارابور ار ان غتكون لنا في 5 بريم فير 3 بريم يعني هذا هو لو سونس ديال ترانسكريبسيون يعني داك اللي غيخرج لنا يعني الا بغينا ناخذو من هنا هذا هو لو سونس 3 بريم 5 بريم هذا لو بغان ترانسكري هذا لو بغان نون ترانسكري
تبع ما هادشي نون ترانسكري مزيان. ولا كنسميوه لو بغان سونس هذا، و لو بغان اونتي سونس هو هذا. مزيان. ملي كتوقعو ديناتوراسيون كيجي داك الARN هاديك ARN بوليميراز 2 كيتفيكسا لنا هنايا، كيخرج لنا واحد l'ARN ميساجي بري ماتور. الوغ وصلنا هنايا لو بغان ترانسكري. لو بغان ترانسكري كيخرج منو ARN بري ماتور، كتوقع له إلونغاسيون يعني موديفيكاسيون او نيفو د ARN ميساجي بري ماتور، كتزادو واحد لاكواف او نيفو ديال ليكستريميتي 5 بريم اللي كتكون هذيك لاكواف كتكون ميتيلي، يعني كيكون عندنا واحد الاخر نيكليوتيد جي ولا ا كيتميتيلاو وكتسمى واحد لاكواف ولا كاب، كواف ولا كاب. علاش كنزيدو هاد لاكواف ولا كاب؟ بوغ بروتيجي نوتر ARN ميساج، حيتاش تابع واحد الرحله مازال غادي يسافر، لاننا حنا دابا في النوايو، ومن بعد ملي غيمشي يدير لا تراديكسيون غادي يمشي حتى كيسميتو حتى للسيتوبلازم، دونك تابع واحد الرحله خصو لي بروتيجي. دونك ما علينا. شوف الاخر في لا تيرمينيزون كيوصلنا هاد الARN بوليميراز كيوصلنا لواحد لا بارتي كتسمى بولي ا. بولي ا تما كتوقع لنا لاغيتي ديال ترانسكريبسيون، لاغي ديال ترانسكريبسيون، وتما كيوقع التيرمينيزون. فملي كيخرج لنا واحد البولي ا، كيخرج بحال هكا، كيكون عنده واحد لاكوف هنا، كيكون واحد بولي ا، كيكون عنده دي زيكزون دي زانترون دي زيكزون دي زانترون. هنايا مازال كيتعتبر ARN ميساجي بريماتور. علاش؟ حيت مازال فيه دي زانترون. دونك ما توقع الماتوراسيون كتوقع الماتوراسيون هي اليميني هاد لي زانترون، كيتاليمينا. ملي كيتاليميناو لي زانترون باغ ليبيساج. L'épissage, c'est une modification qui sera éliminer quelques introns. مزيان. حنا إليمينا شنو كيخرج لنا في الاخر؟ كيخرج لنا بحال دابا هكا، كيخرج لنا ARN ميساجي ماتور، يعني 5 بريم 3 بريم اول حاجه. ثاني حاجه كيخرج لنا فيه غير لي زيكزون لي زيكزون. دونك ها هو خرجنا ARN ميساجي ماتور يعني وقعت له ماتوراسيون. دابا شنو تابعه الرحله للسيتوبلازم. دابا غنمشيو للحاله الاخر، لو كا ديال لي بروكاريوت ديجا عندهم واحد عندهم لو جين ديالهم فيه البروموتور وفيه غير لي زيكزون نفس الحاجه مور منهم، غير في بارتي ديال الماتوراسيون ما غيبقاوش ماتوراسيون حيت ديجا فيه هو غير لي زيكزون. و ميم طون كيوقع له لا ترانسكريبسيون، لا تراديكسيون كتسو في او ميم طون. بالنسبه لي بروكاريوت كتوقع لهم لا ترانسكريبسيون و تراديكسيون او ميم طون. دونك سينا الترانسكريبسيون ديالنا غنحاولوا اننا نتلاقاوكم في اقرب وقيته ان شاء الله بالنسبه لا بارتي دو لا traduction. Donc on va voir au plus proche moment ان شاء الله.